بالعقاب والركسة 10,000 10,000. هذه شربات تاع الزوجيه، الله اعلم، ربي تقول مرقيه. جينا لهنا على جال الشربات، جال الشربات تاع عين عباسه مشهوره. هذه مخيرة، ما كانش وقتها، باقي كل تقليدها وصح. السايم بالعقاب والركسة ولية 10,000 10,000. مرحبا بكم عند شربات زوشية عين عباسة سطيف. نتشرفوا بحضوركم، راكم عند شربات الأم الأصلية عند أحمد زوشية، راهي معروفة من حوالي 20 سنة. احنا رانا خبرة وصنع يعني محلي وكلش راهو أصلي. شربات عندنا بنان، عندنا الفراز، عندنا القرص، القرصية يعني الأصلية. بدينا بالقرص احنا وان شاء الله بشوي بشوي الحمد لله رانا تشوف توسعت المشروع ولا مشروع كبير، ما حتى العمال عندنا عمال كثير، على حوالي 30 خدام ولا 40 ما شاء الله، يعني نخدموا قبل يعني والله ما شاء الله راك تشوف نخدموا الحميس، نخدموا المطلوع، كسرة، كلش، يعني المواطن يجي يلقى كلش كاين ان شاء الله. نسوقنا لها من سطيف حتى لهنا على جال شربات عين عباسه ما شاء الله. هاك تشوف الغاشي الله يبارك، هاي ما شاء الله، هاي الحالة ماشية وزاهيه. ها القارص، ها الشربات قارص، الاخرين هذوك تاع ولاد فراز وتشينا وكيوي، هذوك تاع ولاد. الى شربات صح صح هي قارص، ها القارص. هذه شربات تاع الزوجيه، الله اعلم، ربي تقول مرقيه. نقول لك شربنا او شربات كل كيف كيف، هذه من عند رب العالمين، والله غير من عند رب. شفت واحد كي يقعد يذبح ذبيحة يقول بسم الله الله اكبر هذا منك وإنك، اللحم تاعو يجي منين هكذاك. هذه تجي وكاينه تذبح وتجي اللحم والله غتقول وراج. هذه الله اعلم رب العالمين مرقيه، الله اعلم رب العالمين. انا كل عام نقضي منها، كل عام والله كل عام طالع هابط. ما فهمتش انا كيفاه هم يبيعوا بزاف الشربات partout. انا جيت من سطيف لهنا. هذه مخيرة، ما كانش وقتها، باقي كل تقليدها وصح. جينا لهنا على جال الشربات، قالوا الشربات تاع عين عباسه مشهورة، جينا قصدنا البلاصة هذه، هذه المرة ال deuxième اللي نجي فيها لهنا. لا الشربات انا عجبتني، انا ننصح بها الناس، هاي الشربات الاصل. قدم لكم هذا البرنامج برعاية توابل الفارس، طماطم عين، لطافة للعطور، قهوة الصباح.